الزينين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم مزيانه. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم بوشيه ديال الشاويه. ما تقولوش راه بنت الشاويه نساتكم. هاد بوشيه خاص بالشاويه. كناخذوا هنايا زلافه ديال ال force، طحين بيض، كنغربلوه مزيان. كناخذوا زلافه ديال فينو حتى هي كنغربلوها. كناخذوا معلقه كبيرة ديال الخميره حبيبات، وكناخذوا معلقه ديال سنيده، وهنا شوية الملحة على حسب الذوق. صافي كنخلطوا هاد المكونات وكناخذوا مية دافيه وكنعجنوا الخليط ديالنا. المهم الخليط يكون جاري، يكون طالق هكا جاري. غلبي عليه في الاول بالجراوه باش ما تغلبكش العجينة وطيح لك الكتاف. هكا غدريها كيف ما كنقول لك دائما، العجينة دائما تغدريها باش في الدليك كتجيك ساهله. هكا نجمعوها في هاد الفانيو ديالنا ولا في القصريه، المهم لا واسع النظر. وعاد كنحطوها فوق الرخامه وكنعاودو ندلكو مزيان. هو كيبغي شوية الدليك كما كتشوفوا البنات. ملي تجمعيها هكا الفانيو ديالك مزيان، كتاخديها تحطيها هكا فوق الرخامه ديالك، كتعاودي ترشي ميها وكدلكيها. يعني الاساس ضروري في الدليك باش تجي مسفنجه تجي بحال السفنج، كتجي خفيفة. ضروري ما تدلكيها مزيان وتطلقيها بالماء باش كتجي. كتشوفوا البنات كيف ما كتشوفوا، كتبقاي تدلكي وكترشي في نفس الوقت، غير كتشربي هي ديك الميها ديالها كتعاودي ترشي. ما تخافيش منها واخا تلصق هكا، واخا تلصق غتجمعيها بالماء في الاخر. المهم خصها تجي خفيفة باش تجي بحال السفنج، بحال العجينة ديال السفنج. ها نتوما البنات كيف ما قد ما كتشرب وانت كتزيديها الماء، ما تخافيش منها واخا تلصق لك في يديك ماشي مشكل، كلشي غادي يتجمع. العجينة في الاخر كلها غتجمع، خصها تجي خفيفة. ضروري كنأكد عليك انها تجي خفيفة العجينة. دلكيها مزيان ومرة مرة رشي الماء حتى تجمع. كما كتشوفوا البنات، ها نتوما العجينة ديالي كيفاش جات، شتيها كتجي جارية مطلوقه بحال السفنج. هكا كتبقاي حتى كتدلك مزيان صافي، وديري ليها سولوفان وخليها ترتاح تخمر نيت، خليها تخمر تطلع مزيان وتخمر ويبانوا لك دوك الفقاعات، وعاد بداي تكوري. ديك الساعة نوريكم المرحلة الثانية. هانتوما البنات من بعد ما خمرات العجينة ديالنا كيف ما كتشوفوا، هانتوما فقاعات كتجي بحال عجينه السفنج. صافي كناخذو هكا نحيدو منها الهواء صافي، وكنكورو وكنحطو. هانتوما البنات كما كتشوفوا كتكوريها وتلوحي هنا صافي، تبقاي هكا تتكوريها. انا حيت عندي العجينة غير قليله غنكورها كاملة نحطها صافي. وفي نفس الوقت راه المقيله ديالنا كتسخن، كديري في المقله سخونة. انا البنات كنقرصوا الخميره ديالنا، حاولوا تقرصوها غير من الجناب، الوسط غير شوية الجناب هكا صافي. كنهزوها ديروها في المقله، ملي كديريها في المقله كتقاديها حيت راه هي مرخيه صافي هكا، وكتخليها طيب وما تقلبيهاش دغيا حتى تحمر من التحت. حاول كاع طيب طيبة وحده ويبانوا لك الفقاعات هنا عاد باش نقلبوها. هانتوما شفتوا الفقاعات ها هما، ملي كتنبل هكا دير هاد الفقاعات صافي كنقلبها، راه كتكون طابت من التحت. وهنا البنات ها بوشيه ديالنا واجد ديال الشاويه الاصلية. ها نتوما كتشوفوا دهناه بزبيده بلديه وعسيله. ايوا بالصحة والراحة، وما تنساونيش من like و abonner وفي ال commentaire شجعوني.